كل كسر يبدأ بعلامة على حجر، والعلامة تتحول إلى خط، والخط إلى شق، والشق إلى فالق. هذا ما يقوله محمد حسن هيكل، وهذا ما يقودنا إلى بحث مؤشرات الانحدار الإمبراطوري الأمريكي ومواجهة السؤال الكبير الذي بات مطروحا بواقعية ومن دون أوهام: هل تتفكك أمريكا؟ القصة ليست في تمرد تكساس وحاكمها فحسب. سنعود لاحقا إلى تكساس ونزعات الانفصال، لكن أولا تعال معي لنرى جانبين من الصراع الدائر الآن، والذي قد يسقط الإمبراطورية الأمريكية بما يشبه نوعا ما سقوط الاتحاد السوفيتي. الشرخ في أمريكا له منشأ اقتصادي، وهنا تكمن خطورته. عندما تضيق الموارد تكبر الخلافات، وما كان يسكت عنه طويلا يصبح موضوعا للجدل وصاعقا للانفجار. القصة تبدأ إذن من الاقتصاد. في العام 2024 تجاوز سقف الديون الأمريكية 34 تريليون دولار. إنه الدين الأكبر في التاريخ. Fiscal reform in the United States is very difficult to do. We now have $34 trillion of debt. The interest on it is approaching our defense budget. And if we don't resolve this in the near future, something's going to happen to the dollar. الآن يتعين على أمريكا سداد أكثر من 8 تريليونات دولار من قيمة سندات الدين خلال العام الحالي فقط. تخيل معي أن مدخولك أقل من إنفاقك، وأنك تستدين بصورة متواصلة لتسد الفارق في آخر الشهر أو في آخر السنة. ديونك الآن وصلت إلى مستوى خيالي. هرم الدين أصبح وحشا يهدد مستقبلك كله، والخلافات حول الأمر تشتعل في بيتك. ستحاول توزيع ديونك وتقليص إنفاقك ومحاصرة المشكلة. ربما ستجد من المفيد تأجيل الانفجار بالمزيد من الاستدانة. هكذا تحاول واشنطن إعادة توزيع ديونها قبل الانهيار الكبير للهرم وحلول الكارثة الكبرى عليها وعلى الاقتصاد العالمي أيضا. لكن كيف ستفعل ذلك؟ المتاح هو المزيد من الاستدانة، لكن بفوائد أكثر ارتفاعا، ما يعني المزيد من توسيع المشكلة وتضخيم العجز. هل تعتقد أن المشكلة محلية وأن الحل بسيط؟ حسناً، الأمر أخطر من ذلك. القسم الأكبر من هذه الديون خارجي، والدائنون الأجانب ينسحبون تدريجاً لحماية أموالهم قبل الانهيار. الصين أبرز هؤلاء، وهي وضعت خطة مجدولة حتى العام 2027 لسحب استثماراتها في الدين الأمريكي. هي في الوقت نفسه أكبر المنافسين المتربصين لتزعم العالم. أحلى الحلول حتى الآن يبدو مراً. الاحتياطي الفيدرالي أمام خيارات قاسية، فأما يخفض معدل الفائدة ويخاطر بزيادة التضخم، أو يواصل محاربة التضخم ويخاطر بكلفة دين أكبر وبإفلاس المزيد من الأسر والمؤسسات. في العام 2024 سيصل عدد المتقاعدين في أمريكا إلى رقم قياسي جديد. 11,000 متقاعد جديد سيتجاوزون يومياً سن 65. لكن التالي سيكون أخطر. أزمة أخرى تطال هذه المرة التوازن الديموغرافي للسكان، فالمحافظون البيض من كبار السن يصبحون الأقلية، بينما سيصبح الشبان المهاجرون أغلبية مع مرور الوقت. إنه فخ الديموغرافيا الذي ألهب مشاعر الناس في تكساس وفي غيرها من مناطق الأمريكيين البيض. نحن نتحدث عن عقدين فقط قبل أن يخسر البيض أغلبيتهم بين السكان، وتالياً ستزيد صعوبة وصول رؤساء منهم إلى البيت الأبيض. النتيجة أن الأقلية البيضاء لن تتمكن من توجيه المسار السياسي للبلاد. نحن هنا لا نتحدث عن المستقبل البعيد، والأمر متوقع خلال سنوات قليلة فقط. لكن هل سيحدث ذلك بسلام؟ أحوال الداخل الأمريكي لا تقول ذلك. العنف في المجتمع لم يكن يوماً بهذا المستوى، والمقاومة من الجانبين المتصارعين مستمرة، والتطاحن بين الحزبين على أشده، بل إن المعركة تزداد حماوة في قلب كل واحد منهما. الانتخابات المقبلة تبدو مفصلية، والتهديد يكمن في احتمال اندلاع احتجاجات مسلحة بين الجانبين، وذلك عندما يصل الرئيس الذي لا يفضلونه.
يحدث ذلك في ظل نزعة انفصالية متصاعدة باتت واضحة في الولايات المعترضة على السياسات الاقتصادية والهجرة. في أمريكا هوية الرئيس تدل على سياسته، وإذا ما حصل السيناريو السيء فإن الولايات المعترضة ستستولي على صلاحيات الحكومة الفيدرالية تماما مثل ما فعلت شرطة تكساس. ربما تقول إنها مجرد خلافات سياسية، فما الداعي إلى التهويل؟ الخطورة تكمن في انتشار السلاح بين الأمريكيين على مساحة البلاد، وهو يوزع بدعم منظم من جمعيات وسياسيين وناشطين. أبرز هؤلاء الرابطة الوطنية للسلاح NRA، والتي تنشط منذ 160 عاماً، وهي تمارس ضغوطاً دائمة على صانعي القرار. In 27 states. The support from the NRA. I know you're not great with numbers. So let me simplify that for you. It puts your fascism in the minority. It's been up to us at the state level to pass reforms that put the safety and Second Amendment rights of Americans first. في العام 2020 أنفقت الرابطة 250 مليون دولار لدعم حق امتلاك السلاح من قبل الأمريكيين. تحاول الرابطة تشييد سد منيع بوجه محاولات منع حيازة السلاح الفردي. أكثر من ذلك، تصنف الرابطة المشرعين في الكونغرس على سلم من درجات، وذلك بحسب آرائهم حول هذا الموضوع. ليس هذا فحسب، تعمل الرابطة على منع التحقق من خلفية مشتري الأسلحة، ثم أن هذه المسألة ثقافية أيضاً، وهي متجذرة في الشخصية الأمريكية المبنية على سيادة القوة. وهي تعبر عن نفسها في أفلام الكاوبوي والأبطال الخارقين وشخصية الأمريكي منقذ العالم بالقوة. الأرقام تحكي الكثير عن هذه المشكلة، ففي عام 2021 أشارت استطلاعات رأي إلى امتلاك حوالي 106 ملايين أمريكي سلاحاً نارياً، أي ما نسبته 32% منهم. انتبه إلى حجم المسألة. يملك الأمريكيون أكثر من 400 مليون قطعة سلاح. النسبة الأعلى هي في الولايات ذات الأغلبية البيضاء، فهؤلاء يشعرون أنهم يدافعون عن مكانتهم في البلاد، وهو ما يفسر التأييد المرتفع لترامب بينهم. إنهم يرون محاولات منعه من الترشح في ولايات عديدة وإطلاق محاكمات بالجملة ضده ضرباً تحت الحزام ومن خارج قواعد اللعبة. إنهم يرون ذلك إعلان حرب ضدهم، وهم يتخوفون تحديداً من خسارة إمكانية إيصال رئيس أبيض في السنوات المقبلة. تعزز هذا الشعور أيضاً بعد انسحاب بايدن من السباق الرئاسي عقب مناظرة أولى كارثية خاضها بوجه ترامب لتحل مكانه كمالا هاريس كمرشحة عن الحزب الديمقراطي. هذه المعطيات تشكل بيئة صالحة لإنتاج رئيسين، تختار كل ولاية رئيسها المفضل، وهذه وصفة للتفكك الكامل وللحرب الأهلية. الاستطلاعات الأخيرة في ديسمبر 2023 تشير إلى استعداد حوالي 44% من الأمريكيين ومن الحزبين لحمل السلاح ضد بعضهم البعض. إنه أمر مخيف، إذ يأتي في سياق صراع غير مسبوق على السلطة وأزمة اقتصادية قد تصور أزمة 2008 كطفل صغير قياساً لها. لكن رغم ذلك هي تبقى أمريكا إمبراطورية العالم وأكبر قوة فيه. قوتها تعتمد على أنظمة معقدة وغامضة حكمت بها العالم، وهي مستعدة للدفاع عن هيمنتها بشراسة. الآن لنعد إلى تكساس. هناك رأي آخر يرى أن ما يجري لا يعبر عن نزعة انفصالية، بل مجرد خلاف مع الحكومة الفيدرالية. ومن هؤلاء ديفيد روزنبلوم، خبير السياسة الداخلية الأمريكية، الذي يرى أن المسألة تقنية لا تحمل بذور الصراع المسلح، وهو يسمي ذلك مواجهة سياسية وقانونية. في الوقائع أقامت شرطة الولاية أسلاكاً شائكة لمنع تدفق المهاجرين من المكسيك، وأبعدت الشرطة الفيدرالية عن الحدود. والحقيقة أن الأمر أخطر من مجرد تمرد محدود، فحاكم الولاية غريغ أبوت يتهم بايدن بالتواطؤ لزيادة تدفق المهاجرين. هذا يعيدنا إلى الصراع الاقتصادي من جهة، وإلى الصراع الديموغرافي بين البيض والآخرين من جهة ثانية. يأمل الكثير من الأمريكيين أن تنحصر النار في أروقة المحاكم،
فحجم تكساس بالغ الخطورة إذا تحول إلى نموذج معمم. فهي ليست ولاية هامشية، إنها ثاني أكبر الاقتصادات بين الولايات الأمريكية وأكبر مصدر للطاقة في البلاد، والاقتصاد الثامن في العالم إذا استقلت. هناك بالفعل حركة انفصالية قوية في الولاية، دعاتها يشعرون بأنهم يمولون على عاتقهم الولايات الأخرى التي يغزوها المهاجرون. استقلالها يشبه خروج ألمانيا أو فرنسا من الاتحاد الأوروبي، مع فوارق كبيرة بين الحالتين. الأوروبيون ألمان وفرنسيون وإيطاليون قبل أن يكونوا أوروبيين، بينما الأمريكيون فهم أمريكيون أولاً. واستقلال إحدى أكبر الولايات سيعني عودة التاريخ على أعقابه، وربما تفكك الولايات واحدة تلو الأخرى. القوى العالمية المنافسة تنتظر تلك اللحظة وتحاول تجنب الصدام مع أمريكا بانتظار انهيار هرم الديون أو انفجار المجتمع من الداخل. فهل يحدث المحظور؟ انتظروا آراءكم.